البارح مباراة نجم المتلوي والنجم الساحلي مع طارق الساحي، حيدر عون، وائل بعزيز ومحمد علي الهدشي. بين نجم المتلوي اللي ضمن بقائه في مصاف النخبة بلغة المنطق، والنجم الساحلي اللي مازال يبحث عن توازن في المردود والنتائج. بداية المباراة كانت بزوز فرص لمحمد ياسين الشعباني باستقبال زوز عرضيات في وقت مبكر من المواجهة. مهاجم ليتوال ما كانش موفق في تصويباته الرأسية. نصف ساعة لعب مملة على أرضية ميدان سيئة، وحمزة المنصري أتيحت له فرصة تغيير النتيجة بعد تمريرة بروندونانا، لكنه يسدد وصبري بن حسن يتصدى. 5 دقائق قبل العودة لحجرات الملابس، الكاميروني بروندونانا مرة أخرى في صنع الهجمة، الكرة توصل ياسين السلطاني اللي يرفع الكرة بحارس ليتوال ويأشر على أول أهداف المواجهة. السلطاني يسجل بالمناسبة للجولة الثانية على التوالي. نجم المتلوي رغم أنه قبل اللعب في بداية الشوط الثاني، إلا أنه عاد بسرعة لتنظيم صفوفه واستغل تردد صبري بن حسن في ترويض الكرة بعد 10 دقائق على بداية الشوط. كرة يشتتها حارس ليتوال للتماس، رمية جانبية تتنفذ بسرعة، ودفاع ليتوال يرتكب الخطأ قريب من منطقة الجزاء. مخالفة مباشرة ينفذها حمزة المنصري، مهاجم نجم المناجم يسكن الكرة في شباك صبري بن حسن، يضاعف النتيجة لفريقه ويسجل أول هدف ليه في البطولة. بعد الهدف صبري بن حسن يحس بأوجاع، الحارس الاحتياطي ريان لاندولسي يستعد باش يعوضه، لكن بن حسن يصر على المواصلة في مرحلة أولى قبل لا تعاودوا الأوجاع، ويتقرر تعويضه بريان لاندولسي تحت تصفيق حار من جمهور نجم المتلوي على حارس المنتخب. النجم الساحلي مظهور في المباراة بصفة جدية، كان في الدقيقة 80 زملاء فارس المسكيني يستميتوا في الدفاع عن شباكه. أبناء محمد علي نفخة تايهين على الميدان، وتصويبة وجدي كشريدة تترجم انعدام الحلول على فريق جوهرة الساحل رغم النزول بكل الثقل فيما تبقى من عمر المباراة، لكنه اصطدم فريق أكد صعوبة ميراثه خاصة على أرضية ميدانه. المباراة تنتهي 2-0 لنجم المناجم، الفريق اللي للمباراة 16 على التوالي لا ينهزم في البطولة على ميدانه، يأشر نهائيا على مسألة البقاء، وفريق جوهرة الساحل يأكد أنه موسم 25-26 موسم للنسيان الجمهور ليتوال. اليوم احنا ما كناش باهي ومازالوا معنا 3 ماتش، تو يلزمنا نكونوا خير من هكا ونركزوا فيهم باش نحاولوا نجيبوا منهم ال maximum de points. نجموا نكونوا خير من هكا ويلزمنا نكونوا خير من هكا باش نجموا moins اللي حفظ ماء الوجه. بالرغم تعدت علينا جمعه صعيبة برشا، يعني تخلتها اضرابات نهارين اللاعبين يعني ما تدربوش على خاطر يعني الحصول على مستحقاتهم، الا ان البارح قعدنا معاهم بالرغم ان ما تحولوش للنزل، قعدنا مع ملاعبيه حكينا معاهم، ما عندنا حتى حل الا نكملوا نخدموا على ارواحنا وتحصيل اكثر عدد ممكن يعني من النقاط باش نكملوا العام ان شاء الله في مرتبه مشرفة.